اللقاء يمكن يتفقون وياك. يعني هواي شغلات، بس انت قول يا رب، انت اليوم بحضرة الامام الحسين، زين، اندعي من رب العالمين، زين، بعد توفيق رب العالمين، انه تشد حيلك وتحقق. انا ما قارن مادة ولا فاتح اي غلاف من عندها، لا ما فاتح من عندها كلمة تعتمد عليها، اضمن لك هي هاي قدام الكل حضرة الحج يقرا المرشحات وضدها. لكن هذا الطالب اللي كل شيء مقاله، كل شيء مقاله، ولا فاتح اي شيء من الكتاب. وعلى الرجل جاي اشوفكم الاجواء هاي الحلوة، اتركم الكليات. ليش؟ طريقة الدراسة. سويت لكم مراجعه.